للنقاش معنا من مدينة لودنشايد الألمانية الطبيب العام دكتور مراد أبركان. مرحبا بك دكتور. مرحبا بجميع المشاهدات والمشاهدين وشكرا لكم على الاستضافة. أهلا وسهلا. إذن دكتور، الطفرة الجديدة لوباء كوفيد-19 في الصين تنظر إليها القارة الإفريقية بحذر، خصوصا بالنظر إلى العلاقات التجارية بين الطرفين. بداية، ما طبيعة الموجة الحالية للوباء في الصين، وإلى أي حد تثير مخاوف إفريقيا التي تتسم المنظومة الصحية في معظم بلدانها بالهشاشة؟ اذا في الموجه الحاليه ديال كوفيد 19 في الصين فوقاش بدات اساسا يوم كما جا في التقرير ديالكم في 7 ديسمبر 2022. والسبب هو كان انه الصين في مره واحده حيدات كاع التدابير الصحيه اللي كانت دارتها من قبل، والصين كان عندها واحد الاستراتيجيه ديال زيرو كوفيد. شنو وقع؟ هو خصنا نعرفوا ان الفيروس في تحور مستمر، كتوقع له دائما طفرات اللي كتخليه يعيش، وهذا الشيء ما كيخصش غير كوفيد 19 وانما الفيروسات بشكل عام. هذا الشيء معروف ميكروبيولوجي. اللي وقع حاليا هو انه السياسه اللي كانت مطبقها الصين من قبل ديال زيرو كوفيد خلات الناس، اغلبيه ديال الشعب، ما كانش عندهم تماس او لا كونتاكت مع النسخ السابقه ديال الفيروس، واخا كان شي كونتاكت ولكن كان قليل. بطبيعه الحال كانت الصين عندها استراتيجيه ديال التلقيح اللي كانت كتخلي الشعب عنده واحد المناعه، ولكن شنو وقع هو انه الناس الاغلبيه ما كانش عندهم كونتاكت مع الفيروس، اللي خلى انه حاليا النسخ اللي كاينه ديال الفيروس اللي هي اللي هي متفرعه من المتحور اوميكرون، يعني واحد النسخه اللي حاده وقويه، خلى انه الناس تجي وكتنتقل بسرعه، خلى انه هذه الموجه تكون بهذه الحده ديالها. زياده هو انه كاين واحد الزخم اعلامي عليها انه الصين كاين واحد التشكيك في المصداقيه ديال الارقام اللي كتعطيها حاليا. بالاضافه واحد عامل اخر هو انه اللقاحين اللي منتشرين بزاف في الصين اللي هما سينوفاك وسينوفارم، الفعاليه ديالهم ما كافياش 100% ضد المتحورات المتفرعه من اوميكرون. طيب، الشيء هو اللي خلى هذا الأمر إلى أي حد يثير مخاوف إفريقيا، خصوصا أن المنظومة الصحية فيها يعني هشة على العموم؟ اذا كما عرفت هذا الشيء استفدنا منه في الموجات السابقه. ملي كيكون واحد النظام صحي اللي هش واللي صعيب، خص نكتفوا من الاجراءات الموازيه. شنو هي؟ هو انه تتبع سلسله العدوى، كسر سلسله العدوى. دابا الموجه راها جايه من الصين، دونك اول حاجه اذا كانت غادي تنتقل افريقيا غادي تنتقل عن طريق النقل الجوي، دونك تكثيف المراقبه الجويه. اذا كان شي واحد تصاب انه بان انه بوزيتيف، خاص من الاحسن الحجر الصحي ليه وتتبع مع من تلاقى، واش اذا كانوا عنده مضاعفات خص العلاج ديال المضاعفات وتقويه النظام الصحي. دونك مجموعه من داكشي كامل اللي استفدنا منه في الموجات السابقه. خصنا واحد التكاتف. زياده على هذا الشيء هو نشر الوعي الصحي، انه حتى واحد الشخص اذا كان تعرف انه بوزيتيف، خاص هو مهم يحاول انه ما يمشيش ما يتلاقاش مع الناس الاخرين، تجمعات. وشكرا لكم على اختيار الموضوع ديال الحلقه ديالكم. دكتور مراد، الحصول على اللقاح شكل تحديا بالنسبه لعدد من بلدان القاره الافريقيه، ولذلك فان معظم السكان الافارقه لم يتلقحوا. ما تداعيات ذلك في ظل الموجه الجديده، وما مدى اولويه التلقيح الان؟ غادي نجاوب على الجزء الثاني من السؤال ديالك. الاولويه ديال التلقيح مازال يعني كاينه. بالنسبه للقاح هو ايضا اولا ما كيمنعش من عدم الاصابه، وانما كيحمي من المضاعفات الخطيره اللي تقدر تهدد حياه الشخص. يعني اللقاح على في جميع الاصعده كيبقى اللي ملقح احسن من اللي ما ملقحش كاع نهائيا. بالنسبه للتوزيع ديال اللقاحات، للاسف الدول القويه اقتصاديا هي اللي استفدت الاولى من الجرعات من اللقاح. والى جينا نعرفوا ايضا انه مثلا في المانيا ولاو مؤخرا حتى كانوا شراو جرعات زايدين بزاف، ولاو كيرميوهم لحقاش وصل تاريخ نهايه الصلاحيه، بسبب انه بعد واحد النسبه ديال الشعب ما بغاتش تلقح ولا ما بغاتش تاخذ الجرعه المعززه. في نفس الان كاين بعض الدول الافريقيه ولا الدول الضعيفه اقتصاديا اللي كتقلب غير على جرعه واحده لواحد النسبه ديال السكان وما لقاتهاش للاسف. المهم السوق ديال اللقاحات كيحكموا ايضا القانون ديال العرض والطلب، يعني المسائل الاقتصاديه حتى هي كتلعب دور هنايا كبير. طيب دكتور مراد، المغرب يعد رائدا في مجال التلقيح، يعتبر الأول إفريقيا في عمليات التطعيم ضد كورونا، وقبل أشهر أطلقت المملكة أشغال إنشاء مصنع للقاح المضاد لكورونا ولقاحات أخرى. كيف برأيك يمكن لإفريقيا أن تستفيد من التجربة المغربية في هذا المجال؟ بخصوص التجربه المغربيه في هذا المجال، يعني سمعنا بزاف في الاونه الاخيره، دابا سيرتو في هذا العام، على السياده الطاقيه والسياده الغذائيه، وقبلها في كورونا في عهد ديال السنتين من 2020 حتى 2022 على السياده الدوائيه والسياده ديال اللقاحات. دونك القضيه ديال السياده الدوائيه والسياده في اللقاحات، انه الدوله تقدر تصنع اللقاحات اللي محتاج الشعب ديالها، يعني ولات عندها واحد الاهميه كبيره بزاف.
حتى الله يستر الا وقعت لا قدر الله شي جائحه مره اخرى وتخترع شي لقاح، يعني الدوله كتكون عندها واحد البنيه تحتيه موجوده باش تصنع اللقاحات، تقدر تشري تما البراءه ديال الاختراع ديال اللقاح وتصنع اللقاح محليا، عندها واحد الضروره. بالمناسبه مادام كنهضروا على السياده ديال اللقاحات، كاين حاليا واحد النقص كان بدا في اوروبا ولكن يقدر ينتشر عالميا كامل في بعض الادويه، مثلا الادويات ديال السخانه، الباراسيتامول، ولا ديال مخفضه درجه الحراره، ولا مثلا الايبوبروفين، ولا المضادات الحيويه الاموكسيسيلين. وهذا النقص عالمي، والاصل ديالو ايضا من الصين، لانه هذا الصين دابا ولا عندها عدد كبير ديال الحالات ديال كوفيد، والاغلبيه ديال الحالات ديال كوفيد يعني كيحتاجوا علاج ديال الاعراض وكيحتاجوا فيها هذه الادويه، الباراسيتامول ولا الايبوبروفين وهادو. واخا هذه الادويه كيتصنعوا في بزاف ديال الدول منها حتى في المغرب، ولكن بالنسبه للبرانسيب اكتيف ولا الماده الاساسيه كيتم استيرادها من الصين ولا كيتم استيرادها من الهند، وكيزيدوا كيخدموا عليها باش يصنعوا الدواء. وهذا الشيء خلى واحد السلاسل ديال الامداد ديال الادويه وقع عليها بزاف ديال الانقطاعات بزاف ديال دول العالم، وهنا كتبان الاهميه ديال السياده الدوائيه. دونك هذا الطريق اللي مشى فيها المغرب، السياده الدوائيه، السياده في اللقاحات، تبارك الله مهمه جدا حتى للمستقبل ان شاء الله. ماذا عن الجانب المتعلق بالتضامن العالمي مع افريقيا في ظل يعني الموجه السابقه، والان في ظل الموجه الحاليه يطرح هذا الجانب بإلحاح كبير جدا؟ بخصوص التضامن العالمي ديال اللقاحات ديال كوفيد، كانت في البدايه ديال الجائحه وقبل ايضا حتى قبل اختراع اللقاحات كانت بانت واحد مبادره كوفاكس، انه واحد مجموعه من الدول داروا واحد الصندوق، دول قويه اقتصاديا، كاين دول اللي كانت دارت ميزانيات وكاين دول اللي تبرعت باللقاحات، ولكن واخا ما وصلتش الاهداف ديالها وتم توزيع بضع مئات الملايين ديال الجرعات، واخا ما كانش كافي، كما كنقولوا انه الفيروس كوفيد 19 واي فيروس كيف ما كاين ما كيفرقش بين ابن هذا البلد او ابن بلد اخر. الا كانت واحد الدوله عندها واحد السياسه اقتصاديه، واحد سياسه صحيه، وعندها واحد نظام صحي قوي وقدرت تغلب على الفيروس في هذه الدوله وحدها واحد الدوله بي اللي ما قدرتش مازال عندها الفيروس، راه الفيروس هذا الشيء كيخلي الباب في الدوله بي ديك الفيروس يتحور وتبان فيه طفرات جديده، ويبان فيروس يعني واحد المتحور اقوى واكثر سرعه واكثر حده، اللي غادي يقدر ينتشر حتى في الدوله اللي ديجا تغلبنا فيها على الفيروس. دونك خص واحد تكاثف، واحد اتحاد باش نقضيو على الفيروس مره، ولكن التطبيق ديالو صعب. ما التضامن العالمي يعني ما كانش في المستوى. طيب، في ظل يعني هذه المخاوف والحاجة إلى التضامن، يطرح السؤال المتعلق بالسبيل إلى تعزيز المنظومة الصحية الإفريقية من أجل أن تصبح القارة أكثر قدرة على الصمود في وجه الجوائح، خصوصا وأنها شهدت ظهور العديد منها على مر الزمان. خصوص يعني الاجراءات ديال التقويه، نقدروا ناخذ مثلا المثال ديال المغرب. اولا الورش ديال تعميم التغطيه الصحيه انه كتحل باب لجميع السكان انه يكون عندهم واحد الولوج ديال القطاع الصحي. على الاقل كاين بزاف ديال الامراض، مثلا مرض السكري ولا مرض ارتفاع الضغط الدموي، هاد الناس وبزاف ديال الامراض اللي كيضعفوا المناعه ديال الشخص، وكاين واحد العدد ديال الناس اللي ما كيكونش عندهم كاع ولوج النظام الصحي. هاد الناس الا كان عندهم واحد يعني ديجا كنقدروا نعالجوا لهم، كنعطيو لهم واحد علاج اساسي بازيك، كيكونوا ستابل. واخا كيكون شي فيروس، علاش كنهضر على هاد الناس؟ لانهم هما الضحايا الاولى اللي كيوقع شي فيروس ولا كيوقع شي جائحه. شكون كيمشي الاول؟ هما اللي عندهم مناعه ضعيفه. الا هاد الناس الاول اللي عندهم الكبار في السن، الاطفال الصغار، ولا الناس اللي عندهم امراض مزمنه، الا كان عندهم ولوج واحد القطاع الولوج عنده الخدمات الصحيه وكيكونوا ستابل، هادشي من جهه. تقويه النظام الصحي ايضا من جهه ثانيه. شنو كيعني تقويه النظام الصحي؟ هو توفير الموارد البشريه والماديه، تجهيز المستشفيات، وثلاثه تكون واحد خطه ديال الطوارئ، انه الا كانت الله يستر وقع واحد جائحه ولا موجه كبيره انه خلات النظام الصحي وصل للساتوراسيون، وصل انه ما يقدرش يستوعب الناس مازال اكثر، المرضى اكثر، خاص يكون واحد ميكانيزمات، انه مستشفيات ميدانيه، تكون واحد خطه واجده، انه نتعلموا من الموجات السابقه، انه نقدروا نوفروا مستشفى كيتركب في ايام، ونوفروا التجهيزات اللازمه. وربعه ايضا نشر الوعي الصحي، وهذا الشيء اللي كديروه. شكرا لكم على اختيار هذا الموضوع ديال الحلقه. حتى الناس الواحد ملي كيعرف راسو راه مريض ولا عنده شي حاجه، من الاحسن يدير الحجر الصحي لراسو، انه ما يساهمش مازال في نشر المرض اكثر. إذا الطبيب العام الدكتور مراد أبركان، كنت معنا من مدينة لودنشايد الألمانية، شكرا جزيلا لك. شكرا لكم. فضلا عن وباء كوفيد 19